هي نازله، ولكن مازال غتطلع اكثر من هكا. هما les tickets، نشدو الصف. Nous avons quitté le sol porté par l'hélium. Hélium qui va nous emmener à 150 mètres. المنظر ديال الغروب ولا اروع. شوف la tour Eiffel كتبان ليه، يا سلام، صراحة واحد la vue هائله، كتبان فيها باري كامله. اليوم واحد l'activité جديدة في باري، نمشيو نركبوا في هذيك la montgolfière، هذاك البالون اللي كيكون عامر بالهيليوم وكيطير في السماء، كاينه وسط باري. يا سلام، تكون واحد la vue حمقى. غنحاولوا نجيبوها مع الغروب، واخا اليوم كاين الجو مغيم شويه. زيد غنمشيو. طلع، راه هي نازله، ولكن مازال غتطلع اكثر من هكا. طلعت لينا الفوق 150 متر بالزربه. فرنسا باش كتعجبك les parcs، شوف des طوموبيل مصوبينها بالقصب.